ها كما كتشوفوا اخوتي، الثلوج تبارك الله ما شاء الله. ها اللي بغى يجي الافران يتمتع بالاجواء، يعني كلشي موجود. ها انتم، اجواء جميلة جدا. عاود ضربي شي صورة هنا علي علي. السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله كاملين تكونوا لاباس. اليوم كنتواجدوا في واحد البلاصة اللي قريبه لافران بزاف. ثلج تبارك الله ما شاء الله، الناس كيلعبوا، الاجواء باردة بزاف، يعني الثلج كاينه موجود، الحمد لله الخير. نحاولوا نوريكم اجواء. بركة. ها هي الاجواء كما كتشوفوا، داكشي يا سلام، اجواء زوينة صراحه، الناس كيتمتعوا بالاجواء، الثلج ما شاء الله تبارك الله. الثلج، الناس راه كيتمتعوا بالثلوجات، هما كيديروا التزحلق، السكة كيزلقوا من فوق السكه. ها انتم كما كتشوفوا داكشي ناضي كناضي. صراحة اجواء هنا زوينة بزاف. ها انتم كما كتشوفوا. ها انتم كما كتشوفوا الثلج تبارك الله زوينة هنايا. كاين البرد بزاف صراحه، ولكن يعني اللي بغى يتمتع كاين فين يتمتع بنادم.